هاد النوع من الشقق بزاف ديال الناس كيطلبوهم لنا في التعاليق وكذلك في الاتصالات، اللي هما عبارة عن شقق من فئة ديال السكن المتوسط، ولكن كيكونوا بواحد ال finition اللي هي دقيقة و finition اللي هي راقية. اما بالنسبة للشروط ديال الاستفادة من الدعم المباشر للسكن، فهذا العقار اللي غادي نصور لكم اليوم اللي غادي نقوم بالوصف ديالو فهو يستوفي الشروط الاساسية للاستفادة من الدعم المباشر للسكن. كيفاش؟ انه موضوع بيع اول، بمعنى مازالين جداد هاد الشقق، وكذلك ال permis d'habiter ديالهم لرخصه السكن فهي جديدة. اما بالنسبة للفصاله ديالهم فهي كالتالي. عندي هنايا هذا هو المدخل الرئيسي، وانا كنتواجد اليوم في احدى العمارات اللي كتوفر على مرآب ديال السيارات وكذلك مصعد. هذا العقار ديال اليوم فهو جايبو لكم بجوج ديال الواجهات. اما بالنسبة للمدينة فين كنتواجد اليوم فانا اتواجد بمدينة مكناس. مدينة مكناس المدينة التنافسية الايجابية في العقار، مدينة الاثمنه المنافسة وكذلك ال finition الرائع. كنقول لكم جايب لكم هاد الشقق هادو بثمن ديال 480 الف درهم، كنهضروا على 48 مليون. واكد لي مناهم اللي هو مقاول مازال شاب بان هاد الثمن راه قابل للنقاش. باقي لهم هاد النموذج هذا وباقي لهم نموذج واحد اخر بالثمن ديال 46 مليون. شوف معايا سيداتي سادتي، شوفوا معايا على غرفة الوالدين كي دايرة، بلاكارات في الجناب les chevets ديالهم. شوفوا معايا واحد الديكور هنا بلاكار. اما بالنسبة لهاد البلاصة فاكد لي بان غادي تكون فيها واحد المراية بال LED ديالها ما الى ذلك. هذه فهي الغرفة ديال الوالدين. علاش قلت غرفة الوالدين؟ لان فيها الحمام، حمام اللي هو عبارة عن دوش صغير. عندي هنا شوفوا دايرين هاد اللعيبة هنايا، عجبتني لاول مرة كنشاهدها. الراس ديال الناموسيه وخرجوا في الجناب ديالو وخرجوا فيه داك les chevets ديالو. اما بالنسبة للمطبخ فهو مطبخ اللي هو عصري، جاي مفتوح، فيه بلاصة فين دير الثلاجة la hotte la plaque، وكاين كذلك واحد البلاصة اللي فيها البالكون. هنا عندنا واحد الشيء اخر اللي شفتو لاول مرة، انه دار بلاكار ودار بيرو. راه مازالين في التهيئه النهائية ولا ال finition الاخر ديالها هاد الشقة هادي. كما كنقول لكم راه بالثمن ديال 460 الف درهم، 46 مليون، بمدينة مكناس على مقربة من حي المنصور، وراه تستوفي الشروط الاساسية للاستفادة من الدعم المباشر للسكن. finition زعما كانت رفيعة، finition اللي هي moderne وكلشي مضبوط. وعندي هنا حمام. اذا نعاودو باش الهندسة نشرحها لكم. عندنا صالون séjour، هذا هو ال séjour. بالنسبة للصالون فهو هذا فيه les niches ديالو. هنا راني كنتواجد بمدينة مكناس وبالضبط على مقربة من حي المنصور، في احدى العمارات اللي فيها المصعد وفيها مرآب للسيارات. الثمن ديال 48 مليون، وكاين كذلك شقق ديال الثمن ديال 46 مليون. وهذا الشيء راه قابل للتفاوض وقابل للنقاش، وراه جات بجوج ديال الواجهات. اما بالنسبة للناس اللي كتسول على المرافق، بالنسبة للمدرسة طاكسي الطوبيس فهما كاينين في هذا الحي هذا. بالنسبة للمدرسة ما بعيداش تقريبا بواحد 3 ديال الدقائق، ال lycée وال collège. كنقول لكم كان معكم طارق، دمتم في رعاية الله والى اللقاء في عروض مقبله وعروض شيقة.